في هذه الجلسة، وأن أعرب عن سعادتي الحقيقة بتواجدي في كليتي الحبيبة، وكمان أود أن أتوجه بخالص الشكر للأستاذة الدكتورة هالة سعيد عميدة الكلية على دعوتي لرئاسة جلسة الشمول المالي والمشروعات الصغيرة والمتوسطة، وذلك في إطار المؤتمر السنوي لكلية الاقتصاد والعلوم السياسية الذي يطرح هذه السنة أهم التحديات السياسية والاقتصادية التي تواجهها مصر، ملقيا الضوء على الرؤى المستقبلية لأهم القضايا الاقتصادية. هذه الجلسة ستتناول أهم القضايا أو أحد أهم القضايا التي طرحت نفسها بقوة على الساحة الاقتصادية في السنوات الأخيرة، وهي قضية الشمول المالي والمشروعات الصغيرة والمتوسطة. دعوني أرحب بالسادة المتحدثين في الجلسة طبقا لترتيب الجلسة أو الحديث. سوف يبدأ الدكتور شهير زكي بتقديم الورقة المعنونة ب Trade and Access to Finance of SMEs Trade and Access، والتي شارك فيها كل من الأستاذة الدكتورة هالة السعيد والأستاذ الدكتور محمود السعيد والدكتور شهير زكي. كما أرحب بالسادة الضيوف الكرام المحاورين، الأستاذ شريف سامي رئيس الهيئة العامة للرقابة المالية، الأستاذ هشام عكاشة رئيس مجلس إدارة البنك الأهلي المصري، الأستاذة سهى سليمان أمين عام الصندوق الاجتماعي للتنمية، الأستاذة مي عبد الحميد رئيس صندوق دعم وتمويل وضمان تمويل العقار. هي زي ما احنا شايفين هم يعني من جميع الكبار المتحدثين في هذه القضية. كمان سوف يعقب أخيرا وليس آخرا زميلي الأستاذ الدكتور علاء الشاذلي أستاذ كلية الاقتصاد والعلوم السياسية. يعني الحقيقة في مستهل كلماتي أحب الأول أن أشير إلى بداية ظهور مصطلح الشمول المالي والتخطيط المالي، ظهر سنة 2003 من منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية، إلا أنه لم يبقى كثير من الاهتمام سوى عام 2008 مع الأزمة العالمية، حيث تزايد الاهتمام بمفهومي الشمول المالي والتصنيف المالي لأهميتهما على المستويين الفردي والقومي. تعريف الشمول المالي طبقا للشبكة الدولية للتعليم المالي التابعة للOECD إنه عملية تعزيز الوصول لأسعار معقولة ومناسبة في الوقت الكافي بمجموعة واسعة من المنتجات والخدمات المالية الخاضعة للرقابة المالية واستخدامها من قبل جميع شرائح المجتمع بهدف تعزيز الرفاهية المالية وكذلك الشمول الاقتصادي والاجتماعي. بمعنى آخر، مفهوم الشمول المالي لا يقتصر على مجرد تقديم الخدمات والمنتجات المالية المناسبة لفئات المجتمع غير المتعاملة مع القطاع المالي الرسمي، إنما يشمل أيضا تلبية الاحتياجات وتوسيع قاعدة المنتجات والخدمات المالية المقدمة للمتعاملين مع هذا القطاع. يعني يشمل غير المتعاملين والمتعاملين. أما بالنسبة للتثقيف المالي فقد اتفقت كل من منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية OECD والمنظمة الدولية المالية للأطفال والشباب اللي هي Child and Youth Finance International على تعريفه بأنه مزيج من الوعي والمعرفة والمهارات والمواقف والسلوك اللازم لاتخاذ قرارات مالية سليمة تحقق الرفاهية المالية للأفراد. هي أن أهمية التثقيف الشمول والتثقيف المالي ازدادت كثيرا في السنوات الأخيرة. الأمر الذي يرجع إلى عدة عوامل، أولها توالي الأزمات المالية العالمية مثل الأزمة العالمية عام 2008، الأزمة الديون الأوروبية عام 2010، الأمر الذي أكد على ضرورة توفر المعلومات والأدوات اللازمة لدى كل من القطاع العائلي والمالي. القطاع المالي أيضا كان بيواجه مشاكل. ثانيا، ازدياد تعقد النظام المالي العالمي بسبب العولمة، تطور الكبير في مجال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، الأمر الذي نتج عنه زيادة المخاطر في القطاع المالي وزيادة المسؤولية أيضا الملقاة على الأفراد. ثالثا، تزايد أهمية التثقيف المالي لكل من المتعاملين وغير المتعاملين مع القطاع المالي والمصرفي. فمن ناحية يقوم التثقيف المالي بتعريف المتعاملين مع البنوك بخصائص المنتجات المالية المتنوعة. ناحية أخرى، يمكن التثقيف المالي من توعية الأفراد بالنظام المالي وتشجيعهم على زيادة مدخراتهم
أو البدء بمشروعات صغيرة والتعريف بسبل التمويل المختلفة مما يشجعهم على التعامل مع القطاع المالي الرسمي. رابعا، تأكيد الدراسات الكثيرة على تأثير الإيجابي للشمول المالي على الاقتصاد بصفة عامة، وذلك من خلال رفع معدلات الادخار والاستثمار، تعبئة الموارد المالية من خلال القنوات الرسمية، الأمر الذي يسهم في رفع معدلات النمو وتخفيض معدلات الفقر. بالنسبة لمصر تزداد الحقيقة أهمية التثقيف المالي والشمول المالي، خاصة مع انخفاض نسبة المتعاملين مع القطاع المصرفي والتي لا تزيد عن 10% مقابل 17.5% متوسط بالنسبة للدول الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. لذلك هذا الموضوع بيحتل ترتيبا متقدما في أولويات البنك المركزي المصري حاليا لاستقطاب غير المتعاملين مع القطاع المالي والمصرفي، خاصة من الشباب والتي تزيد نسبتهم عن 25% من إجمالي سكان مصر. أما عن دور الشمول المالي في تنمية المشروعات الصغيرة والمتوسطة اللي هو محل هذه الجلسة، أو الشمول المالي والمشروعات الصغيرة والمتوسطة، فالمفروض الحقيقة تشجيع المشروعات الصغيرة والمتوسطة على التعامل مع القطاع المصرفي، لما لذلك من تأثير على تطوير هذه المشروعات من ناحية، وعلى زيادة الادخار وتنويع مصادر الاستثمار للقطاع المصرفي من ناحية أخرى، وذلك من خلال زيادة المتعاملين مع الأمر الذي ينعكس إيجابيا على الاقتصاد. قد أثبتت الدراسة المقدمة في هذه الجلسة أهمية التمويل المالي في حفز أنشطة ريادة الأعمال والابتكارات وفي الدفع بقدرة المشروعات الصغيرة والمتوسطة على التصدير. وتوصلت الدراسة إلى وجود علاقة إيجابية معنوية ما بين حصول تلك المشروعات على التسهيلات المصرفية من البنوك وبين احتمال وصول تلك المشروعات الصغيرة والمتوسطة إلى مرحلة القدرة على التصدير بل وتلميع الجهات التي يتم التصدير لها. مش هدخل في طبعا التفاصيل، إنما ده بيوضح أهمية تنمية تلك المشروعات بشدة في هذه الفترة في مصر. ومن هنا تأتي أهمية هذه الجلسة. المشروعات الصغيرة والمتوسطة تعد من أهم المحاور التي يجب أن يزداد الاهتمام بها في مجال الشمول والتثقيف المالي على الصعيدين المحلي والعالمي، حيث تشير الإحصائيات مثلا أن مساهمة المشروعات الصغيرة والمتوسطة تبلغ حوالي 46% من الناتج المحلي الإجمالي، وتوفر نحو 60% من إجمالي فرص العمل على مستوى العالم. بالنسبة لمصر فتبلغ هذه النسبة حوالي 25% من إجمالي الناتج المحلي، حوالي 85% من إجمالي فرص العمل. لذلك أصبح من الضروري كما هو واضح تنمية المشروعات الصغيرة والمتوسطة والتركيز عليها، يعني رأيي الشخصي إنه التركيز عليها في المرحلة المقبلة من خلال نشر التثقيف المالي عن طريق زيادة الجهود في نشر الوعي بأهم المعلومات المالية المتعلقة بالمنتجات المصرفية، الضرائب، الفرص الاستثمارية المتاحة، بالإضافة إلى ترسيخ ثقافة ريادة الأعمال، وهذا فضلا عن العمل على الشمول المالي لتلك المشروعات عن طريق توفير أنواع مختلفة من المنتجات المصرفية التي تهدف إلى جذب قطاعات اقتصادية متعددة تتلائم مع احتياجات كل قطاع على حدة. الآن بقى تطلع إلى مشاركة السادة المتحدثين في الجلسة، طرح أفكارهم ومبادراتهم حول دور مؤسساتهم المؤطرة في وضع وتفعيل استراتيجيات الشمول المالي للمشروعات الصغيرة والمتوسطة. ونبدأ بعرض للورقة تقدمها الدكتور شهير زكي Trade and Access to Finance of SMEs خلال 10 إلى 12 دقيقة. اللي بتتناول العلاقة ما بين سرعة التمويل بالنسبة للشركات المتوسطة وصغيرة الحجم وإمكانية إن هم يقوموا بنشاط تجاري إن هم يصدروا أو يستوردوا مع العالم الخارجي. والبحث ده اتنشر في أحد الدوريات الدولية اسمها Applied Economics، فممكن نبتدي العرض على طول. طبعا ليه الموضوع ده مهم؟ مهم على الأقل لثلاث أسباب. السبب الأولاني لأنه لما بنبص على نسبة الشركات المتوسطة وصغيرة الحجم اللي بتصدر في الحالة المصرية لا تتعدى نسبة 6%، وده ممكن يتفسر بالعديد من الأسباب، أهمها إنه الحصول على التمويل من قبل المؤسسات المصرفية في الحالة المصرية قليل جدا، وده هنشوفه أكتر
في الاحصائيات اللي هنقدمها بعد كده في البحث. ومما لا شك فيه انه في ادبيات الشركات المتوسطه وصغيره الحجم تم اثبات انه الحصول على التمويل من قبل المؤسسات المصرفيه بيأثر بشكل ايجابي جدا على انتاجيه الشركات دي، وبالتالي كل ما انتاجيه الشركات دي بتزيد كل ده بيساعدهم ان هم بدل ما يقدموا السلع والخدمات اللي بيقدموها على مستوى السوق المحلي فقط، ان هم كمان يقدروا يصدروها للمجتمع الخارجي. وعشان كده في الادبيات دي تم عمل عليها دراسات على مستوى الدول الاسيويه والدول الافريقيه، وكانت العلاقه واضحه جدا جدا من ناحيه الى اي مدى تاثير الحصول على قروض مصرفيه او الحصول على اي تسهيلات ائتمانيه من البنوك بيأثر على انتاجيه وبالتالي تصدير الشركات دي. الموضوع اتعمل للعديد من الدول الناميه، بس في حاله منطقه الشرق الاوسط وشمال افريقيا تقريبا ما اتعملش اي حاجه خالص، وبالاخص كمان على الحاله المصريه. فبالتالي من ناحيه اقتصاديه الموضوع ده مهم، ومن ناحيه دراسه تطبيقيه مهمه لان لم يتم دراسه الحاله المصريه خالص. فعشان كده اللي بنحاول نعمله في البحث ده ان احنا باستخدام المسح اللي اتعمل سنه 2010 كان عمله المعهد المصرفي المصري مع البنك المركزي ومع الجهاز المركزي للتعبئه العامه والاحصاء. كان مسح اتعمل لكل الشركات المتوسطه وصغيره الحجم لدراسه اهم العقبات اللي بيواجهوها مع اهم خصائصهم الموجوده فيهم. وكان ليه في البدايه كان اتعمل المسح ده؟ لانه كان في اطار الاصلاح المصرفي كانت ابتدى في مصر سنه 2004 كان في اول مرحله منه، والمرحله الثانيه كانت 2008. فبالتالي كانت اهم الاعمده بتاعت المرحله الثانيه كانت دعم وتشجيع الشركات الصغيره ومتوسطه الحجم، وبالتالي كان لازم عمل زي لاندسكيب ليهم باهم خصائصهم واهم الانشطه الاقتصاديه اللي بيشتغلوا فيها، واذا كانوا بيصدروا او مش بيصدروا، لامكانيه تشجيعهم ودعمهم ماديا. وبالتالي احد اهم برضه زي ما قلت في البدايه اهم خصائص الحاله المصريه ليه لازم ندرسها؟ لان زي ما الدكتوره منى قالت في البدايه ان الشركات المتوسطه وصغيره الحجم تقريبا بتمثل 99% من عدد الشركات في مصر، بتمثل 85% من اجمالي العماله، وبتمثل كمان تقريبا 40% من اجمالي الانشطه القيمه المضافه في الاقتصاد. وعلى الرغم من كل ده الا ان عدد الشركات المصدره لا يتعدى 6% من الشركات المتوسطه وصغيره الحجم. اللي بنعمله في البحث ده ان احنا بنستخدم المسح اللي اتعمل سنه 2010 وبنحاول نشوف الى اي مدى الحصول على تسهيلات ائتمانيه او قروض مصرفيه من القطاع المصرفي بيساعد الشركات دي اولا انها تصدر، يعني اذا كانت شركه مش مصدره تبقى مصدره، ده من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه اذا كانت شركه مصدره اساسا اذا كان ده ممكن يساعدها انها تصدر لاكثر من جهه، يعني بدل ما انا بصدر مثلا للدول الافريقيه فقط، هل في امكانيه كمان اصدر دول عربيه او دول اوروبيه الى اخره. اللي لقيناه باختصار عشان انا عارف الوقت هيبقى محدود جدا، لقينا طبعا ان في علاقه احصائيه معنويه ما بين الحصول على اي تسهيلات ائتمانيه او التعامل مع البنوك بصفه عامه بيساعد الشركات انها تقوم بنشاط تصديري، ده من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه انه بيزود بشكل معنوي برضه التصدير لاكثر من جهه، يعني لو انا شركه بصدر لجهه واحده بس وقدرت احصل على قرض مصرفي او على اي تسهيلات ائتمانيه، ده ممكن يساعدني كمان اني اصدر لجهه اخرى في منطقه ثانيه، وده طبعا بيشجع فكره تنويع الصادرات، لان انا لو عايز انوع صادراتي يبقى محتاج ازود الشركات اللي بتصدر علشان وبتصدر لاكثر من جهه، فبالتالي يبقى في تنويع في الصادرات، وده طبعا بيأكد على اهميه ودور التثقيف المالي والفاينانشال انكلوجن اللي لسه الدكتوره منى بتتكلم عليه، الى اي مدى ده ممكن يساعد الدول ان هي الشركات المتوسطه وصغيره الحجم دي ان هي تصدر اكثر وبالتالي يساعد على تنويع التصدير. سريعا هعرض البيانات اللي استخدمناها. زي ما قلت ده كان المسح ده كان اللي عمله البنك المركزي مع المعهد المصرفي المصري، وكان بيتناول العديد من الصفات المرتبطه بالشركات الصغيره ومتوسطه الحجم، الا انه كان ليه ثلاث انجاز اللفظ وقلنا نقاط ضعف. اول حاجه ان هو بياخد في اعتباره بس الشركات في القطاع الرسمي، يعني كل شركات القطاع الغير الرسمي مش متاخده في الاعتبار، ده طبعا بيقلل من
من اهميه الشركات دي، لان تقريبا الشركات الغير الرسميه تمثل تقريبا 80% من اجمالي الشركات المتوسطه وصغيره الحجم في الاقتصاد المصري. تاني حاجه انها لازم يبقى انه كان اتحط بنش مارك كده ان الشركات دي يبقى ليها قيمه مضافه معنويه، يعني ما يبقاش مثلا فاتح مقله او فاتح حلاق، يعني لازم يبقى له قيمه مضافه في الاقتصاد. والحاجه الثالثه ان هو يبقى عنده عدد من العمال 5 عمال او اكثر، فبالتالي كل الشركات متناهيه الصغر هم الاقل من 5 عمال مش متاخدين في الاعتبار. فده بيوصل بينا في الاخر لتقريبا 36,000 شركه، دول المحل الدراسه بتوعنا اللي بندرس حالتهم. احد النقاط اللي ممكن ندافع بيها نسبيا عن ان احنا مركزين على الشركات الرسميه، لانها طبعا هي دي اكتر الشركات اللي ممكن يبقى في احتماليه انها تقدر تحصل على قروض مصرفيه او تتعامل مع القطاع المصرفي بما انها يبقى معاها تصريح او مسجله رسميا. اذا بصينا على بعض الاحصائيات من قاعده البيانات بتاعتنا دي، هنلاقي ان تقريبا 47% من الشركات اللي احنا بندرسهم دول مش بيتعاملوا مع بنوك تماما، وتقريبا 30% دول بيتعاملوا مع بنوك وبيستفيدوا من تسهيلات مصرفيه وائتمانيه كثيره، و22% ممكن يكونوا بيتعاملوا مع بنوك بس مش بيحصلوا على تسهيلات ائتمانيه، يعني ممكن يكونوا بيتعاملوا مع بنوك بهدف ان هم يحولوا فلوس لحد، ان هم يعملوا وديعه، بس مش بياخدوا تسهيلات ائتمانيه بشكل مباشر من البنوك، وده طبعا بيوضح الى اي مدى انه مفيش فاينانشال انكلوجن، واللي بياكدوا اكتر كمان السلايد الثانيه دي، لانه اللي بنشوفه هنا كمان انه العلاقه ما بين النشاط التصديري مرتبطه ارتباط وثيق بحجم راس المال وحجم العماله، يعني معنى كده ان كل ما الشركه حجم راس مالها كبر او كل ما حجم عمالها كبر، كل ما في احتماليه اكبر ان هي تصدر للعالم الخارجي. وطبعا ده هيوصلنا لنقطه ثانيه، انه احتماليه الحصول على قرض او تسهيل ائتماني من اي مؤسسه مصرفيه، ده كنا شفناه برضه في بحث مع الدكتور هلا والدكتور محمود، انه بيزيد بشكل طردي مع حجم راس المال وحجم العماله، يعني معنى كده ان انا لو راس المال بتاعي قليل او عدد العمال بتاعي قليل، احتماليه الحصول على اي تسهيل ائتماني هيبقى ضعيف، فبالتالي احتماليه اني اصدر برضه هيبقى ضعيف. وده واضح هنا برضه في الرسم البياني ده، اللي بيوضح انه كل ما حجم العمال بيزيد، يعني مثلا لما حجم العمال بيبقى اكثر من 50 تقريبا 30% من الشركات بتصدر و70% ما بيصدرش. النسبه دي اقل جدا لعدد العمال اقل من 20، اللي هو من 5 ل 20، بما ان المسح بتاعنا بيركز بس على الاكثر من 5، فتقريبا 2% هم اللي بيصدروا، و98% من الشركات اللي اقل من 20 عامل ما بيصدروش. لما نيجي نبص للعلاقه ما بين النشاط التصديري والمبيعات، نلاقي برضه انها بتزيد زياده طرديه مع حجم المبيعات، فكل ما لما حجم المبيعات بيوصل تقريبا ما بين 20 و 50 مليون، وده رقم مش قليل بالنسبه لشركه متوسطه او صغيره الحجم، نسبه اللي بيصدروا تقريبا 30%. فده بيوري الى اي مدى ان فعلا نسبه الشركات المصدره في الحاله المصريه من الشركات المتوسطه وصغيره الحجم ضعيفه جدا. وده بيأكده احد النماذج النظريه بتاعت التجاره الدوليه، انه اكثر الشركات اللي ممكن تخش السوق التصديري هي الشركات اللي عندها انتاجيه عاليه جدا. فبالتالي الشركات الاقل انتاجيه دول مش بيتحملوا المنافسه وبيخرجوا. الشركات المتوسطه الانتاجيه دول بيخدموا السوق المحلي فقط، والشركات الاكثر انتاجيه هم اللي هيتحملوا المنافسه من العالم الخارجي وعلى المستوى المحلي، فبالتالي يقدروا يبتدوا يصدروا. وزي ما قلت في البدايه ان احد محددات الانتاجيه دي هي الحصول على تسهيل مصرفي وائتماني، لان ده بيشجع الشركات ان هي تقوم بانشطه اقتصاديه وتصديريه مختلفه. لما نيجي نبص كمان المقارنه ما بين الشركات المصدره والغير مصدره، نلاقي انه الشركات المصدره راس مالها اعلى بكتير، يعني تقريبا 7 مرات اكبر من الشركات الغير مصدره، مبيعاتها 4 مرات اكبر من الشركات الغير مصدره، انتاجيه عمالها تقريبا ضعف الشركات الغير مصدره. وده بيأكد برضه الى اي مدى انه النشاط التصديري في حد ذاته ده ممكن يبقى وسيله للفاينانشال انكلوجن، ان انا عشان ادي تسهيلات مصرفيه وائتمانيه ابقى مثلا مشترط على الشركه ان هي تقوم بنشاط تصديري او تربط نفسها بشركه زي ما هنتكلم بعد كده تساعدها على النشاط التصديري ده. لو جينا نبص على الجهات اللي الشركات دي بتصدر لها، فهنلاقي ان اغلب الشركات متوسطه وصغيره الحجم بتصدر تقريبا 80% منهم بيصدروا للدول العربيه،
20% بيصدروا لدول افريقيه، و40% بيصدروا يا اما لاكثر من جهه او لجهات اخرى. طبعا المجموع مش 100% لانه في شركات بتصدر لاكثر من جهه. لما نيجي نبص للشركات اللي بتصدر لجهه واحده او لاكثر من جهه، نلاقي ان اغلب الشركات طبعا تقريبا تلتينهم بيصدروا لجهه واحده بس، ولما بصدر لجهه واحده بس ده بيخليه متعرض لمخاطر اكبر، لان لو حصل مشكله في الجهه اللي انا بصدر لها دي معنى كده ان مبيعاتي كلها هتتاثر، فبالتالي ممكن اخرج من السوق تماما. عكس لو بصدر لاكثر من جهه، ده لو حصل مشكله في جهه او تم وضع اي لو افترضنا عقوبات تجاريه من احد هذه الجهات، ممكن اقدر اصدر لبقيه الجهات الاخرى، وده بيوري الى اي مدى انه امكانيه تصدير لاكثر من جهه ده بيحافظ على استمراريه والسستينابيلتي بتاعه الشركات المتوسطه وصغيره الحجم دي. كذلك برضه لما نيجي نبص لاحتماليه تصدير الشركات دي لاكثر من جهه بارتباطها براس مالها، هنلاقي برضه ان كل ما حجم راس المال زاد كل ما الشركات بتقدر تصدر لاكثر من جهه. لما نيجي نبص على العلاقه ما بين الشركات المتوسطه وصغيره الحجم اللي بتتعامل مع البنوك وتصديرها، هنلاقي ان تقريبا 90% من الشركات المصدره بتتعامل مع بنوك، و9% او 10% تقريبا مش بيتعاملوا مع بنوك. اللي مش بيصدر